Assalamualaikum, ahlan wa sahlan traders, have a great and successful day. أخوان هذا جولد شارت H4 وإذا هذا كاندلز ريد كلوز تحت 1870 سوق رو تحت يعني بعدين في سبورت أول 1865 و 1862 وآخر شيء 1855. أنت ما يقدر كلام آخر شيء في الذهب عشان أنا بريك إذا ممكن روح من هنا تحت. أنا أسوي فيديو تاني ليل أي وقت بروح من تحت هنا عشان أنا بعدين أسوي تحليل فني مع الإليت ويفز عشان أنا عارف وين رو آخر شيء ذهب تحت. إذا رو من فوق هنا هذا 1878 1875 و 1889. إذا رو فوق من هنا 1900 و 1908 هذا آخر شيء فوق إذا ذهب رو. وأنا أفكر إن شاء الله تعالى بإذن الله اليوم كمان رو ذهب فوق وشوف الين إيش إطلع تحليل. Thank you very much. Have a great and successful day.